ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني كتير جدا. النهارده هنعمل مع بعض ورك رومي في الفرن بطريقه سهله جدا وبخلطه جنين. هتطلع معاكي الرومي طعمه حلو جدا، وكمان هنحط معاه شويه خضار كده ياخدوا من طعم التتبيله الجباره اللي هنعملها، وهيطلع معاكي احلى ورك رومي تعمليه في البيت وهتغلب المطاعم. تعالوا نشوف هنعمله ازاي. طيب، اول حاجة انا جبت كده الورك الرومي وغسلته كويس جدا علشان ما يبقاش فيه اي زفارة، وبعد كده نقعته بليمون وملح حوالي 3 ساعات كده عشان خاطر يبقى حلو معايا وما فيهوش اي ريحة زفارة ولا اي حاجة، وينزل اي دم فيه او اي حاجة، ويبقى معاكي بالشكل ده. نقعد حوالي 3 ساعات. بعد كده هجيب الورك كده واشيل الجلد اللي فوق واعمل فتحات فيه علشان خاطر لما احط التتبيله بتاعتي تتشرب اللحم على طول ويبقى شارب من التتبيله كويس. اهم حاجه هحافظ على الجلده بتاعته اللي من فوق دي عشان هتدينا شكل حلو في الاخر، ما تبقاش متقطعه ولا تبقى شكلها مش لطيف. فحافظي على الجلده اللي هي بتاعته من بره. وبرده من الناحيه التانية هقلبه واعمل فيه كده فتحات في الجلد عشان يتشرب معايا التتبيله بسرعه ويبقى طعمه حلو. اجي برضو عند العظمه كده وهعمل برضو فتحه عشان يستوي معايا وما يبقاش فيه اي دم او كده. لما اجي اسويه يستوي معايا كويس. معايا هنا بقى الخلطه بتاعتي اللي هنعملها: بصله، طماطمايه، فلفلايه، واحطهم في الخلاط وعليهم كوبايه من الزبادي. والتوابل بتاعتي بقى: ملح وفلفل وبهارات وبصل بودره وبابريكا، جوز الطيب، سماق، ونص معلقه من الكركم، وكمان قرفة وجنزبيل، ومعلقتين كبار من صويا صوص، ومعلقتين كبار من دبس الرمان. هي دي التوابل بتاعتنا اللي هنحطها في الخلطة بتاعت الرومي. عايزه اقولك الصويا صوص ودبس الرمان بيدوا طعم حلو جدا لما تعملي اي حاجه مشويه، سواء لحمه او فراخ في الفرن، بيفرقوا معاكي جدا في التتبيله. حطيت كده معلقتين كبار، هضربهم بقى في الخلاط واحط عليهم كمان كوبايه ميه عشان الخلطة بتاعتنا الحلوة اللي هنحطها على الورك الرومي. وجبت كمان بطاطساية وبصلاية، جزر، اي بقى خضار عندك عايزة تحطيه كده تحتها، قطعيه كده حطيه في الصينية عشان خاطر يتشرب من التتبيلة، وبرده تاكليه كده جنب الاكل بيبقى طعمه حلو. وهجيب بقى الورك كده كويس وهشيل كده الجلد على جنب واحط التتبيلة بتاعتي كده من جوه عشان اشرب الجلد بالتتبيلة كويس. وهدعكه كده كويس من الناحيتين علشان ادخل فيه التتبيله، وبرده من بره هغطيه كده كله بالتتبيله كويس، واحط برده حبه على الخضار كده. انا هنا كنت هسويه في الصينيه واحط ورق زبده وورق فويل واسويه على طول في الفرن، بس ملقيتش عندي ورق زبده وورق فويل، فهنتصرف برضو الجيش بيقولك اتصرفي. بس الاول هنقعه كده في التتبيله دي حوالي ساعتين كده 3 عشان يشرب منها كويس. وبعد كده هاخد الخلطة بتاعتي بقى اللي جهزتها دي كلها، وكمان الرومي، واحطهم في قلب كيس حراري وادخلهم في الفرن. هيستوي معايا برضو بنفس النتيجة وكل حاجة هتبقى 100 100 كده. انا خلاص خلصته. هسيبه بقى يتبل شوية وبعد كده ادخله الفرن. عايزة اقولك ريحة التتبيلة جامدة قوي، ريحتها مفحفحة والتوابل كده حلوة. وكمان لما بتقعديه حوالي ساعتين 3 بيشرب من التتبيله اكتر وبيطلع معاكي حلو جدا في الطعم. جبت بقى الكيس الحراري واحط فيه الخضار وكمان الرومي، وبعد كده ندخلهم مع بعض الفرن. هيقعد معاكي حوالي في الفرن ساعة ونص حسب الفرن بتاعك. هو خد معايا حوالي ساعة ونص كده، وحسب برضو مقاس الورك اللي انت جايباه. هقفل بقى الكيس كده كويس وبعد كده ادخله الفرن يستوي، وبعد ما يستوي نشوفه مع بعض شكله بقى عامل ازاي. عقبال ما يستوي الرومي تعالوا نعمل شويه رز بقى بسمتي كده حلوين عشان نقدمهم مع الرومي. حطيت بقى شويه من الزيت وهنزل ببصلايه كده حلوه اشوحها شويه، وبعد كده لما تتشوح معايا البصله هضيف عليها قرن فلفل بقى حامي حسب ما انت عايزه، وهشوحهم مع بعض. بعد ما يتشوح معايا البصل مع الفلفل هنزل بطماطمايه حلوه كده متقطعه
واقلبهم مع بعض. وبعد ما الطماطم بتاعتي كده كمان تدبل هنزل عليها بقى بالتوابل. هنزل ملح وفلفل وبهارات وتوابل كبسة معلقة كبيرة، وربع معلقة من القرفة، ربع معلقة من الجنزبيل، وكركم وكاري. هي دي التوابل بتاعتنا اللي هنحطها على الرز بتاعنا. وكمان هحط واحدتين من ورق اللوري. وشمي بقى التوابل كده والريحة المفحفحة، ريحتها تحفة جدا. بعد ما تتشوح كده التوابل كمان مع الخلطة، الاول قبل ما نحط الرز هنروح غسلين الرز بتاعنا. احنا غسلين الرز البسمتي وسايباه حوالي ساعتين منقوع. هضيفه بقى على الخلطة دي وهقلب، وبعد كده هضيف عليه المية. بس كده كده عملتي احلى رز بسمتي يتقدم كده مع اي مشوي انت عاملاه. ضفت بقى المية بتاعتي، ما زودتش في المية كتير عشان انا نقع الرز حوالي ساعتين. هظبط بقى الملح بتاعه وهسيبه بقى يستوي. وتعالوا نشوف الرومي. بص الرومي اهو استوى معايا، اختبرته بالخلة. وادي كمان الرز بعد ما استوى. تعالوا نقدمهم مع بعض. انا فتحت بس الكيس على الرومي كده عشان يتحمر وياخد لون حلو كده من فوق. هحط عليه الصوص اللي هينزل منه ده، هاخد كده منه بالمعلقة واحطه على وش الرومي كده. اللقطة دي ضاعت مني. وهسيب عليه الشواية هما بس ايه دقيقتين كده ونقف قدامه عشان ما يتلسعش منك، ياخد لون حلو كده. ونقدمه بقى مع الرز البسمتي. وحطيت عليه بقى شوية زبيب بقى او اي مكسرات عندك. وبعد كده هنجيب الرومي بعد ما استوى ونقدمه مع بعض. بصوا شكله عامل ازاي مستوي. عايزة اقولك السوا بتاعه كان مظبوط جدا، كأنك عاملاه بطريقة المندي. طريقته سهلة كانت وما خدش معانا برضو وقت كتير. انت دوبك بس تنقعيه كده في التتبيلة بتاعته دي وتدخليه على الفرن وتاكلي احلى مشوي في البيت. يا رب يكون عجبتكم بقى الطريقة وعجبكم الفيديو. ولو عجبكم الفيديو بقى متنسوش بقى بلايك وشير والاشتراك في القناة لو انتوا لسه مشتركتوش في القناة. يا رب بقى يكون فيديو خفيف كده وحلو ويعجبكم. بس كده بصوا بقى الشكل بتاعه النهائي، شكله تحفة جدا وكمان ريحته جميلة. بصوا السوا بتاعه كان مستوي، بس كأنه عامل زي المندي كده. السوا بتاعه كان مظبوط جدا و بيتهري معايا بس كان سخن. وبس كده يا حلو. يا رب يكون الفيديو عجبكم. كنت معاكم من مطبخ لينا. باي باي.